يا خفاجه، خناقه في نادي الزمالك، بيقول لك مجلس الاداره والاعضاء بيضربوا في بعض. ايه في ايه بس؟ ايه ده يا ابو الصحاب؟ مالك داخل عليا زاعق ليه بس؟ بالراحه فهمني القصه. تعال اعرفك يا ابو الصحاب، النهارده كان في اجتماع مجلس اداره لنادي الزمالك. تعال نعرف اللي انتشر علشان الناس اللي مش عارفه والناس بتسمع وخلاص. تعال نعرف اللي حصل ونرد ونفهم الحقيقه فين. اللي حصل بيقول لك موقع القاهره 24 بيقول: اعتدى احد اعضاء مجلس اداره الزمالك على زميله بالمجلس الاداره بسبب الاختلافات في بعض وجهات النظر. يعني هم قاعدين بيتكلموا كده، لا زميله صوته عالي قام مديها له في عينه. يعني ما علينا. عضو المجلس انفعل على عضوين الاخرين وتطور الامر الى الوصول للاعتداء بسبب بعض الخلافات. جايبين الاندرتيكر يعني اعتدى على 2 عضو، ما تقول 3 مره واحده. ايه الحوارات دي؟ كشف المصدر برضك ان عضو المجلس قام بغلق الباب، قفل الباب عليهم بالمفتاح على العضوين الاخرين ويرفض خروجهما من المكتب وينتظرهما بصحبه بعض الاعضاء الجمعيه العموميه اسفل المبنى. يعني هو ضربهم وشتمهم وقفل عليهم وجاب رباطيه وقف تحت المكتب ومستنيهم يطلعوا وقافل عليهم فوق. ليه بقى؟ مش احنا جايبين سجاد ولا جايبين حرامي في المجلس؟ انتوا بتقولوا ايه يا ولادكم الشكايه؟ قبل ما اعقب ابو الصحاب اقول لك وجهه نظري، دي حقيقه حصلت ولا ما حصلش؟ والشجار ده كله مين اللي كتب الخبر ده او مين الصحفي اللي كتب الخبر ده؟ اسمه هاني عبد الصبور. الصحفي ده ابو الصحاب كان شغال في قناه نادي الاهلي في 2017 معد في القناه. يعني بكل بساطه زي ما انت شايف الصور اللي قدامك ده، يعني ليه سبب او ليه حاجه يعملها في تدمير نادي الزمالك او يطلع عليها اخبار سلبيه. ده حتى كمان يا ابو الصحاب ما اكتفاش بكده، الصفحه الشخصيه بتاعته اخر بوست مهزق جمهور الزمالك وغلطان في جمهور الزمالك واقف مع جمهور الاهلي. وعلشان كده يا ابو الصحاب الخبر المنتشر ده غير صحيح. ده حتى كمان طالع لايف بره نادي الزمالك بره السوق وبيقول لك الشجار داخل نادي الزمالك. طب انت عرفت منين؟ انت قاعد بره في عربيتك. طب ازاي ما انت مكمل اللايف؟ خش جوه خدها في عينك واطلع، يعني عرفنا اثبت الكلام اللي حصل. استغفر الله العظيم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعيني الكرام، اهلا بكم في فيديو جديد. واللي انا هقوله ده والله العظيم والله العظيم والله العظيم حصل. حلفان اتحاسب عليه قدام ربنا يوم القيامة حصل. ومحدش يقول لي عرفت ازاي، عشان هقول لك انا عرفت ازاي. اللي انا هقوله ده حصل. وقبل ما ابدا في التفاصيل عايز اقول رساله لبعض جماهير الزمالك على السوشيال ميديا. لبعض جماهير الزمالك على السوشيال ميديا اللي هي طبعا هتشتم وتهاجم وتقول انت متزملك وانت بتدور على الريتش عشان جمهور الاهلي وعايز تضحك جمهور الاهلي وانا قلت لكم جمهور الاهلي عدى مرحله الضحك واصبح بيشفق على نادي الزمالك وجماهيره. هذا الكلام والله العظيم حدث في نادي الزمالك. خناقة شوارع، هي بالحرف زي ما انا بقول لك كده وهقول لك التفاصيل. خناقة شوارع في نادي الزمالك بين اعضاء مجلس الادارة وتحديدا الاستاذ هاني شكري والاستاذ محمد طارق، واحد فوق السن وواحد تحت السن. محمد طارق نظرة ما عجبتش هاني باشا شكري، راح مديله ايه؟ كلمتين في جنابه، شتيمة. انا بقول لك والله العظيم حصل، اقسم برب العباد قسم هتحاسب عليه قدام ربنا يوم القيامة. اللي انا هقوله لك ده حصل، ولا هحط لك بهارات ولا نيلة. اللي انا هقوله لك ده حصل. هتقول لي عرفت ازاي؟ طبعا المبنى اللي فيه اجتماع نادي الزمالك سمع النادي كله. الناس كانت واقفه بتتفرج من تحت. الناس واقفه بتسمع وتتفرج من تحت. فضيحة خناقة أعضاء مجلس إدارة نادي الزمالك وإلقاء زجاجات المياه على بعضهم وغلق الباب بالمفتاح واستقالات وتجميد واستنوهم تحت المبنى. ولو راجل ينزل لي انت، لو راجل اطلع لي. قصة كده كبيرة وحدوتة كبيرة وحوار كبير. يعني انا زيكم، انا قاعد لا بيا ولا عليا في حالي والله، وبقلب في السوشيال ميديا لقيت المواقع كلها طفحت مرة واحدة وكله ضرب مرة واحدة وقال لك خناقات واعلاميين في التلفزيون بيتكلموا. يا جدعان القصه ايه؟ الحدوته ايه؟ الروايه؟ عايز اعرف الموضوع بتفاصيله عشان ما اطلعش اهبد، عشان في ناس يعني في الموضوع ده ممكن يزودوا او يعيدوا او يزيدوا. انا ما بحبش اهبد، والحمد لله رب العالمين طول عمري بعيدا عن الهبد يعني.
فحاولت اعرف الموضوع والقصه ايه، ولكن انا هتكلم بدون ذكر اسماء. انتوا كلكم عارفين الاسماء، لكن انا هتكلم بدون ذكر اسماء لغايه ما اتاكد الموضوع 100%، لان الاسماء المطروحه دلوقتي هم اسمين، وبيقولوا ان في اسم ثالث اتدخل. ولكن اللي عايز ااكده ان كابتن حسين لبيب ده اقوله بالاسم ما كانش موجود. يعني كابتن حسين لبيب نظرا لظروف مرضه، ربنا رب يشفيه ويعافيه، اللي عرفته انه ما كانش موجود في الاجتماع ده وما كانش حاضر. هو اتبلغ باللي حصل. يعني بيقول لك احد اعضاء مجلس اداره نادي الزمالك بدون ذكر اسماء قاعد مع احد اعضاء مجلس اداره نادي الزمالك الثاني بدون ذكر اسماء. ايه قال له الملف اللي انت بتديره من الاخر يعني انت فشلت فيه. فالتاني رد عليه بكلمتين بس، وانا مش هقول ايه هما الكلمتين. هما كلمتين بس انا مش هقول ايه هما الكلمتين. فقال له كلمتين. استغفر الله العظيم. بعد الكلمتين دول وبص له بصه كده مش اللي هي يعني، راح التاني طبعا ما استحملش الكلمتين، راح ماسك ازازه الميه وراح مديله ايه من اوله في وشه. هو في ايه يا جماعه؟ حد يقول لي هو في ايه يا درش؟ اقول له مفيش، في محشي وفراخ بيتخانقوا على اللي ياخد الورك ولا اللي ياخد الصدر. انتوا فاكرين انتوا لما طلع كابتن حسين لبيب جنب منه استاذه فاضله وكان قاعده بتاكل في المكتب بتاع رئيس نادي الزمالك وكده، النهارده بقى القعده جماعيه النهارده وفي خناقه والدنيا مقلوبه ما بين عضو مجلس اداره وهاني شكري ومحمد طارق، الاثنين يعني اعضاء مجلس الاداره وبيتخانقوا. فالقعده النهارده زي ما انتم شايفين كده، يعني كان في اجتماع وكان في محشي وفراخ، ده مين هياخد الورك ومين هياخد الصدر. فكانت خناقه خفيفه لطيفه كده، الحمد لله يعني الموضوع اتلم وكابتن حسين لبيب اتدخل واحتوى الازمه ووزع بالتساوي. فيلم كوميدي كده يعني يا جماعه فيلم. فاتضح لي بقى في الاخر ان هم شكلهم بيتخانقوا على مين اللي هينسب اسمه جنب اسم راموس، مين اللي هيحط اسمه جنب الصفقه العملاقه اللي هو عنده 38 سنه بالمناسبه، يعني بعيد عن راموس او غيره وبعيد عن الموضوع مضحك او حقيقي. هو احنا نبقى نادي العواجيز فعلا ولا ايه؟ هو انتوا طالعين بالسما ليه كده؟ احد الصفحات لقيتها منزله بوست لترانسفير ماركت وهي جايبه ان نادي الزمالك بيتفاوض مع راموس. معرفش ده فيك ولا لا. قلت ماشي يا عم معلش ومش مشكله، وخلينا نروح لمين؟ لكبير الهبيده، قصدي كبير الزملكاويه الاستاذ عمرو الدرديري. لقيته من ساعتين بالظبط بيقول لك الزمالك المصري يفاوض حاليا سيرجيو راموس. استغفر الله العظيم يا رب.